أغلب الورش وأغلب الناس بتفتكر إن بنة السرير شغلها سهل وبتعملها المساعدين أو الصبيان في الورش، لكن الحقيقة إن البندة المظبوطة وشغل العمولة التقيل هو اللي بيحدد قوة السرير كله. في الفيديو ده هوريكم خطوة بخطوة إزاي بنعمل بندة السرير بشكل احترافي وشكل عمولة ويكون حاجة مظبوطة من قلب الورشة. بنبدأ بعملية التقفيص وبنقفص الخشب بتاعنا، بيكون 5 سنتي بالطول المطلوب، بالارتفاع 37 سنتي. زي ما شايفين الحتة اللي في الطرف 7 سنتي في 5 سنتي، ودي اللي هنركب فيها الكوايل وشغل تجميع السرير. نبتدي عملية الكبس، وزي ما انتوا عارفين لازم الكبس يعيط من الغيرة زي ما متعودين معايا في الكبس بتاعي. نيجي في الخطوة اللي بعديها هنبتدي نظبط الزوايا بتاعة البندة والطول والارتفاع. انا بستخدم الرابو. ببتدي الاول اروس الشغل بتاعي واعدل الزاوية على الرابو. هنعدل الزاوية، هناخد جرة على الرابو او جبدة زي ما في بعض الفنانين بتسميها، لغاية ما اعدل الزاوية تبقى عاملة زاوية قايمة مع الطول. ودي اهم خطوة علشان لما دي تتجمع السرير تكون ما فيش حاجة منورة وقافلة معاك قافلة صح 100%. نيجي للخطوة اللي بعديها تركيب الكواين باستخدام المنجرة علشان تاخد ثقب يكون قايم مع البندة. بالمنجر نعمل ثقبين. العمق بتاعه بيكون 5 سنتي والقطر 14 ملي. بعدين هنركب كويلة. الكويلة هتخش للداخل 5 سنتي اللي هو الجون اللي احنا عملناه، والباقي من الكويلة هنخليه 2 سنتي ونص علشان يركب في مخ السرير يكون مظبوط. بعدين بالمبرد نبتدي ان احنا نساوي الحواف علشان هي وداخلة في الفتحة التانية في السرير تبقى مظبوطة. ده الشكل النهائي. إن عجبك الفيديو لايك وشير واشتراك على القناة. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة ويوم سعيد. سلام ليكم، سلام للجميع.